رانا هنا هايديك، رانا في Cité Pacha، 26 la rue Pacha في غانيني تبع l'Alger Centre. رانا هنا كاين مشكل، هاوليك كاين هنا مشكل. راكم تشوفوا هاد ستيديو هذايا كان كراج رجع ستيديو، هذا تاع وليد علي بن شيخ، joueur تاع مولوديا l'ancien تاع وليدو. كل يوم يجيبوا les couples حاشاكم، كل يوم مشاكل مع الجيران، كل يوم يكريوه، كل يوم مشاكل. الناس كاع راهي كيما يقولك تشكي، راهم هنا كاع ولاد هما هم ليك هذا المشكل هذايا. هاو باباه، هاو باباه، هاو ليك وليدو ما قدرش يحكم فيه، هاو couple هاو داخل، ولاد حومه غلقوا عليه، جاو الشرطة هاو. هنا طلع باباه وهرب، ما كان معرفاني والو. والله ما كاين الاخر. عاشور عاشور وما يفريهالكش اليوم. حطوك في عاشور. هاوليك علي بن شيخ، هاو طلع، هاوليك هاوليك هاوليك، هاو هارب، هاو هارب. وال couple راهو لداخل خاوتنا، هاوليك يجيب les couples لهنا وليدو يكري لهم 500,000 لهنا. واليوم ولاد حومه راهم هنا، كنت تشوفوا خاوتنا partagez وربي يحفظكم. هاوليك هذا كان كراج هذايا كيما كراجات اخرين، هاوليك. ودوكا هاوليك هاو ال couple، هاوليك هاوليك رجع دار باب، دار باب هنا كراج، دار باب ويكريه les couples. هذا كراج كي الناس. سلام صحة سليم، هذا كان كراج خوت خونا أسامة. كراج كي الناس. رجعوه ستوديو. ويجي يوري لك عندي livret foncier وعندي هاتي وعندي هاتي. هاولي. والمشكل اليوم تاع اليوم كل يوم يشريها دعارة نهار وليل. هاولي ما قدرش، هضرنا شحال من خطرة معاه ما قدرش يحكم في وليدو. هذه هي. أغولا مش قلنا خونا. السلام عليكم. سلام. كما كنتم تشوفوا رانا قدام وكر تاع الدعارة. تاع من هذا؟ هذا تاع علي بن شيخ. زيد. دقيقة برك خونا. لا لا مانيش نسجل، ماني نسجل خو. ماني نسجل، واش تقول واسمك؟ انا بكري انا بان بلي كاين ناس. يا خونا راني في الحومة، راني بعد عليك خو. مانيش نصور فيك خو. ما انا نسجلو فيك خونا. يا محمد خلينا نخدمو. يا خدم اخدم، راني بعيد عليك خونا، راني بعيد عليك خو. راني بعيد عليك خو. هذه يا خاوتنا دوكا جاو الشرطة، قلنا راهو يجيب les couples، راهي كارثة. راهي كل يوم كارثة كبيرة، راهي مشكلة. هذه هي، هم جاو الشرطة، دوك لازم يلقاو الحل، couple راهو داخل غلقوا عليه. غلقوا عليه ولاد حومه ما خلاوهش يخرج. هام كاع ولاد حومه، هذا وليد علي بن شيخ جايب هنايا les couples لهنايا يكري لهم في النهار 500. يا سليم راه تهدر، راه يكري لهم 500,000 للنهار. واليوم الحومه تفاهموا غلقوا عليه كاع، جاو كاع غلقوا عليه اليوم. هذا وليد علي بن شيخ اللي ضل يكريتيكي في محرز في الهداف. هاوليك هاو هنا معاهم. بارطاجيو خاوتنا باش الناس تعرف واش كاين. واش كاين، واسمك واش كاين؟ بكريم ويدعى بالمعارف تاعو. حنا نجي في حوته تجي تريح يحوسك. ويدعى بالمعارف تاعو. ما كان والو. وال couple والداخل سالم. ال couple والداخل يا ومن الصباح هو يجي. هاوليك شوف، هاوليك شوف، هاو الفيديو، هاو الفيديو، هاي لك هاي لك حاشا، هاي هذه جابها مقبل وهذه جابها مقبل. هام لك هاوليك هام. ونعيطوا للعساس، نعيطوا للعساس تاع اليوم. هاوليك هام لك خاوتنا، هاوليك خاوتنا، هام لك هادو اللي كري لهم، هادو اللي كري لهم. هام لك هنكيفاش هام لك هاد حومه. هام لك هات هام لك شوف من الصباح هكا. هاي هاي لك نعم. هاي واش خويا طارق صباح. ودوكا وحايب يحصلها فينا في ولاد حومه. ولاد حومه كاين اللي يحشموا ما حبوش يحبطوا. كاين ناس حشمت كيما كاين ناس كبار مساكن ساكنين كاع حشموا كاع هكذايا. ودوكا les jeunes تاع الحومه راهم واقفين. راهم جاو الشرطة جاو كاع وانا شاكين به في commissariat. وانا كل يوم يجيب لكم. وانا صبر انا شاكين به في تيريملي وفي procureur وانا شاكين فيه في ال dixième. هذه هذا راه فات الحدود تاعو لازم يتنحى. انا شاكين به. انا شاكين به. ها ولاد تشوفوا ها خرجوهم. لا يديروا الحل، حنا ما نحوسوش يخرج لكم الحل يديروا. واش خو؟ حنا نحوسو يدير الحل ماشي برك خرج لكم. حوسوا الحل المشكلة هذه. ومشي فاميلتك. كل يوم يكري، راكم شفتوا تصاور شفتوا بلي راهي كل يوم les couples كل يوم الاخرين كل يوم يكري لهم 500,000. الجيران عياو، الناس كاع كرهت. دوك هذا ما قدرش يحكم في وليدو، يدبر راسو يتحمل المسؤولية، وراه يمشي باسم علي بن شيخ ويقول لك انا بن شيخ عندي معارف. خلاص وقت المعارف ما كاش، خلاص معرفة كاين ربي سبحانه. هذا واش خويا السعيد؟ انا شفنا احنا ولاد حومه سمعنا بلي كاين دعاره هنا، كاين دعاره كل يوم يوميا دعاره يوميا. يكريتيكي في les joueurs في التلفزيون ما قدرش يحكم. اسمع صباح عندهم من 12 ل 6 يحسبها 600,000، من 6 الغدوه من ذاك 12 800,000. هذا وليد رابح جراميد، هذا وليد علي بن شيخ خويا علي تاع مولود ديالي. هذا عنده شو عنده هنايا استوديو، عنده في عين بنيان deux appartements، عنده ولاد فايد. والهداف قال لهم عندي appartement واحدة هنا، وعندهم فيلا في سراقه، عنده partout سراقه، وعنده في لاليتي deux appartements. خاوتنا بارطاجيو باش تشوفوا. كان هاد ما كاع تعداو ليه يا وليدو، ها وليدو تاع ضربوه دوكا ضربو قدام بوليسي شهود. ضربك وليدو بسقله، دوكا جا ضربك وليد علي بن شيخ ضربك بسقله. علاه؟ وعلاه؟ parce que كان واقف هنايا جينا واقفين parce que على بالو بلي على شهود. هضر وعلاش خونا ضربك؟ قلبت مريح جا ضربني خاطر جيت وقفت مع ولاد حومتك contre الدعاره ضربك بسقله. هلا لازم يلقاو لنا الحل. الجيران قال لك لازم يلقاو الحل هذه المشكلة، ماشي اليوم تخرجوه وغدوه تعاود تولي كيف كيف، هكذا ما درنا والو. انا نهضروا كاع مع les jeunes مع الشرطة مع كاع، حنا كيما اليوم خرجت تلقاو الحل تاعها، هذه هي. ماشي كل يوم المشاكل مشاكل مشاكل. خاوتنا بارطاجي وربي يحفظكم باش تشوفوا الحقيقة تاع علي بن شيخ، الفضيحة الفضيحة واش راه صاري هنايا في بوغارة في غانيني. هذه هي في غانيني واش راه صاري في غانيني في سيتي باشا واش راه صاري. واش كاين نبيل جلال كاين هذا العساس، هذا العساس تاع الحومه. يا رضا يا حم الشيخ شحال من couple دخل من البارح لليوم؟ شحال من couple؟ البارح دخل واحد الصباح وواحد على 12 وواحد في الليل. انا ما كنتش قاعد قالوا لي عليه تعشى تاع الليل. هاكو تسمعوا خاوتنا هذا العساس، هذا العساس ويجي هذا العساس هذا خاوتنا رانا مع علبو بشير قال لكم بلي البارح دخل البارح يا اخي. البارح دخلوا ثلاثة. واليوم أربعة، واليوم أربعة، البارح ثلاثة واليوم أربعة، صح اسماعيل؟ وهذه برك العيد. حنا اليوم يلقاونا الحل، ما يخرجش لكم حتى وين يلقاونا الحل. والله غنبارطاجيوه غير الجزائر كاع تشوفوا. يلقاو الحل. الحباشه وما تفريهاش. تلحق الهداف. والله غير الهداف غير تلحق لهم. ما تجيش تروح للهداف. نعيط لهم من عيط قاسي. لازم يسمعوه من الحباشه كيما قالوا في العاشور. هاي لك راه عباك شحال؟ جعفر قاسم يسمع. عباك شحال بارطاجات فايته 300 واحد. طلعت خو. اسمع خاوتنا هذا رانا استديو هنا كان كراج كيما الكرارس الاخرين دوك نوريو لكم كيما دوك كرارس اللي مناه. هذا رجعوا وليد بن شيخ علي بن شيخ l'ancien joueur تاع مولوديه، وليدو عنده وليد واحد رجعوا استوديو يكراه les familles يكراه les couples من باب الواد من كل جهة يكري لهم ب 500,000 خاوتنا يكري لهم الدعاره. يا سليم ورينا دوك التصاور تاع اليوم اللي جاو، تاع اليوم اللي جاو دوكا جاو الشرطة راهم داخل couple ما خليناهمش يخرجوا راهم الداخل. دوك جاو الشرطة لازم يلقاو الحل، هذه هي يلقاو الحل، لازم يسيقوا الحل هنا، لازم الحل، الحل. يغلقوا له استديو، يسمعوه له، لازم استديو يتسمع. او جاب الدعاره لازم procureur يحضر، لازم procureur. خاوتنا الشرطة جاو يعطيهم الصحة، عيطنا لهم جاو راهم واقفين هنايا. وشنو لازم يلقاو لنا الحل تاع المشكل هدايا، المشكل تاع هاد الدعاره. رانا ورا تصاور هذوك سليم اللي جاو اليوم ثلاثة les couples، راه تشوف مش الناس كاع تشوفهم. امني خاوتنا، ها هادي اليوم، هادي هاي لك، هادي اليوم. شوف شحال اليوم ثلاثة les couples، ها منيك ثلاثة يجيو بالكروسه يقاريو ويدخلوا في هاد الباب هادية. ها مليك خاوتنا، ها مليك 500,000 يجيبهم كل جهة. اللي يحب يكري داير annonce في واد كنيس، annonce في واد كنيس، اللي يحب فيسبوك واد كنيس، اللي يحب يكري ب 500,000 يجيو. الجيران مساكن كاع الناس كبار، كاع الناس كبار، كاع ولاد فاميليا مساكن. اليوم اللي جا راهم خرجوا، قال لك ال couple ما يخرج حتى وين يجوا المسؤولين هذوما. هذا علي بن شيخ اللي راهو داير هذا المشكل هذا، لازم اليوم يدبر راسو يخلص. هذه هي خاطر فيرتاوا ولاد حومه. حنا عيطونا هنا تاع الحومه كجمعية الحي، عيطونا جينا نوقفوا معاهم ونوريو الناس الحقيقة كاع واش راهو صاري. هاوليك داخل السيد، هاوليك خاوتنا، هاوليك خاوتنا، شوف هاوليك هذا هو استديو. شوف هاوليك كسر زجاجة وجبد لنا الموت، ولا هو يا اخي مخبي داخل الدوش ال couple. او هاوليك ال sac خاوتنا، وال sac تاعها راكم تشوفوا في ال sac، هذا ال sac تاعها وهاو الدار تاعو. ها شوف استديو مطرح، شوف ها الله الله بدل له ليزار اليوم، ليزار جديد هاك سمع. ها شوف خاوتنا هاوليك هاو استديو، هذا هو، ها هذا هو استديو تاع وليد علي بن شيخ. هذا وليد دعا ويقول محرز ويهضر على المولوديه ويهضر على les joueurs ويقول كان ما عندي والو منا. وليد راه داير دعاره. ها ملي خاوتنا واش خون ها مليك، ها مليك خاوتنا. دقيقة، ها ملي خاوتنا، ها هاي الزجاجة كسرها، زاد هذا كي صدموا على ولاد حومه ومن هكذايا جبد الموس وكسر الزجاج. شوفوا خاوتنا راهي 600 partagés، يعطيكم الصحة خاوتنا، 600 partagés يعطيكم الصحة خاوتنا. حنا ماذا بينا الناس كاع تشوف الحقيقة تاعو خاوتنا. هاوليك ها كتبنا الى عميد الشرطة، ها لجنة الحي كتبنا، وكتبنا حنايا تاع كريم بالقاسم، وكتبوا تاع سيتي باشا، كتبنا كاع بلي ها واش كاين واش كاين. هاوليك خاوتنا، ها كي هضرنا مع بابا قال لك انا ما راه وليدي ما راهو يدير والو، شغل ما كاين والو. عنده عام هو يكري les couples، يجيب كاع داير l'annonce فيسبوك واد كنيس، اللي يحب يكري لي نهار 500,000، ساعة ونص 500,000، تما في النهار. اليوم جاب ثلاثة trois couples اليوم 600، زاد لها، او زاد لها قال لك ها climatiseur داير لهم مطرح خاوتنا. ها هاوليك تلفزيون، هاوليك وراه هاوليك، هاوليك هاو الدوش ملهاه، هاو الدوش. يا حبيبنا اليوم ماكش خارج، غير ما كان تقول نخرج الى غير ريح لتماك، الى اللي راك مخبي مع مدامتك. اسمع غير ريح لتماك، ما عندك ما تخرج، ما كاش اللي يخرج اليوم. اليوم حتى ون يجي ال procureur باش نديرو شوفوا هذا اللي عندك livré وفاميلته ومنا، فهمت كيفاش خو؟ ها مليك وداير لهم résistance اللي يبرد. ها وليك وشوف شو هاد العبسه اللي معلقه لهم شغل يبردوا. ماشي هديه باش يحط كاج منا ومليها لاتاي. ها شوف شوف خاوتنا، شوف هذا وليد علي بن شيخ ال joueur تاع مولوديا. شوفوا وينهم لاحقين، شوف ويمشي باسم باباه، ما كاش عسات له معرفة، وراه يعيط les commissaires وراه يعيط الدنيا كاع منا. حنا اليوم ما نبوجيوش منا غير حتى وين تفرا، حتى وين يفريوها، ما يزيدش يصرى هذا المشكل باش نبوجيو منا. الناس كرهت، الناس عيات، تجي مع اختك ما تقدر تدخل، تجي مع مرتك ما تقدر تدخل، مع يمك ما تقدر تدخل، ما كاين والو. هكذا خوتنا والله غير راهي مشكلة كبيرة. هذا علي بن شيخ joueur تاع مولوديا. هاوليك واش راه صاري. هذا وليدو ما قدرش يتحكم فيه. هذا كان كراج تاع كرارس تاع طوموبيل، راه داروا كيما نقول لك داروا استوديو. شوفوا كيفاش aménagé كاع. هاوليك شوفوا خاوتنا، هاوليك الباب تاعو مليها الدوش، وراه داخل ال couple خاوتنا، راه مخبي لداخل، راهو مع مرتو، مع صاحبته، مرتو مع صاحبته لداخل، راهم مخبيين داخل الدوش، راهم لداخل. هاو ال sac خاوتنا، ها هاوليك، ها اصبروا دوك نوري لكم ال sac. ها هاي زومي، ها هو ال sac، هذا هو ال sac خاوتنا، ها هو ال sac تاعها. ما هي من هنا، راهم هنا خاوتنا، هذا هي خاوتنا. ها مليك ال sac راهو هنا، كلش راهو هنا، والزجاجات ما عندهم ما يديروا، يديروا les empreintes. هاوليك خاوتنا، او المشكل راهو هنا، او استديو راهو منا، استديو راهو هنا. ها مليك خاوتنا استديو. هاوليك راهي 1000 partagé خاوتنا، راهم 1000 partagé. راهم 1000 خاوتنا. هادي لازم نبارطاجيو كاع les groupes، كاع الناس تعرف الحقيقة واش راه صاري. هاوليك خاوتنا، ها شوف شوف، هاوليك خاوتنا، شوف شلون واش راهم يقولوا، والله ما فهمت خاوتنا. باش نفهموكم واش كاين، باش نفهموكم هدايا قرايب سيتي باشا في غانيني بوغارا تبع Alger Centre. عيطوا لنا حنا جماعة لهنايا، قال كاين وليد علي بن شيخ joueur تاع مولوديا، ancien joueur تاع مولوديا. انيس خليه خليه توشوش. كاين ancien joueur تاع مولوديا علي بن شيخ، عنده وليد وراه داير هنايا كيما يقول كارثة، كي راه داير دعاره. عنده شحال عنده هو يدير هكذا؟ شحال 3 سنين وكاع هكذايا. الناس حضروا كتبوا هاي ليك pétition، هام ليك خاوتنا بال cachet بكلش، بعثوا كتبوا بهم لنا لا حياة لمن تنادي، ما حبش يحشم. واليوم البارح العساس عيطنا له، قال لك وسمعتوا على المباشر، قال لك البارح كانوا 3، راه قال لك 3. يا كيكي ما عندك ما تسطر هذوما خويا، عندك تسطر الواحد كي تفهم وتعيط له منا، واحد اللي ما يحشمش على روحه، وكيما يقول لك باش تعيط له وتفهمه وما يحشمش على روحه وما على بالوش بالجيران. كاين هنا فايته 500 عائلة ما على بالوش بها، خويا ما عندك ما تسطر. هاك اسمع، هذا ربي يفتحو، هذا ربي يفتحو، ربي شحال شوف ربي سبحانه يسطرك يسطرك 3 سنين هو ساطرك، يجي نهار وين يبعث لك الناس وين يفضحوك. هذه هي فضيحة، هذه فضيحة القرن خويا. خاطر لو كان الانسان راه ساكن هنا وكل يوم يصراو هذوما les couples ومنا وداخلين وخارجين، ما تقوليش انسان سطرو خويا، هذا باش يسطر هو ما سطرش روحو، فهمتني؟ هو يحوس على الدراهم كل يوم، كل couple 500,000 1.5 مليون في النهار. واش نسطرو هذايا كيكي؟ ربي يهديك خويا، هذا ما بقاش سطرو هذايا. هذا لو كان سطرنا عامين وحنا نقولوا له، لو كان هو فهم روحو. وهنايا الدار هادي راهو كيما قلت دار ساكن في 6e étage علي بن شيخ، هادي الدار قاوري داها دار قاوري، وكيما نقول لك استديو يبني، حب يدي هو، حب يدي كلش. ها بني خاوتنا الناس يعرفوها كاع، نعرفوا هناك الناس يبوتيو نعرفوا حرمان علي بن شيخ. ها بني خاوتنا باش تشوفوا باش تعرفوا، هادي هي l'affaire تاع ancien joueur تاع مولوديا علي بن شيخ. راهي دعاره لهنايا كبيرة، راهي كارثة عظمى. وليدو عنده 3 سنين هو كراج رجعوا استديو، والناس تحذر فيه، كتبت به ودارت به لا حياة لمن تنادي. اليوم قروا ولاد حومه، الجمعيات كاع قروا، جاو وقفوا، ما خلاوش ال couple يخرج. راهو هنا، راهو لداخل ال couple، هاو هنا لداخل كيما ورينا لكم، راه الداخل ما خليناهش يخرج حتى وين يجي ال procureur، يجوا كاع la police باش الناس تشوف واش كاين. هاوليك هاو ال sac خاوتنا، هاو ال sac تاعها تاع الطفلة هذيك مازالو. هاوليك هذا هو الاستديو تاعهم خاوتنا. هاوليك خاوتنا. واش قلنا خويا العزيز؟ كارثة. خلاص c'est bon، بان اليوم عارف بان عيب. هكذا ويجي الهداف هو. يجي الهداف وتشوف صحيح ما يحشمش. C'est bon خلاص حق عليها الوقت. بارطاجاو راهي 1700 خو. واش قلنا خويا اسامة خونا؟ والله ما حد الباس هذا راه واحد الباس بزاف بزاف. هو هنايا حبيبي لازم وحضرتوه خاطر واحد قال لي وكان سطرته، قلت له وكان حضرناه بزاف، سطرناه بزاف. هضرنا له plusieurs fois. بزاف شحال من مرة نهضروا معاه. يمشي باسم بن شيخ. ومن بعد شكينا فيه كدا معاه كدايا وعنده شغل لا فاهم معارف ومنا. كدايا. بصح دوك كاين العدالة، ما كاش المعرفة دوك. العدالة معرفة بكري. بكري معرفة. ربي ان شاء الله ما يزيدش يكري هنا. ما يزيدش يكري. ان شاء الله نطلبوا ربي ان شاء الله اللي يعرفوا في عين بنيان واللي يعرف دارو في هو قال لهم عندي غير هاد الدار في الهداف. لان عنده في عين بنيان، عنده في ولاد فايت، اللي يعرف اللي على بالو باللي بن شيخ قدامه راهو يكري يشكي به، خاطر ماشي برك هنا، même عنده في هذيك 2000 هذيك واسمها بسا en face بسا. en face بسا هذيك اسمها هذيك 2000 ايربان 2000. ايربان 2000. ايربان. ما كاش chargeur نبرونشيوه. chargeur راح يطفى، بقاو deux زوج. كاش عفسه نبرونشيو هذاك سامسونج تاع سامسونج هذيك اللي فيها. Normal. Normal. عطيهولي عندك؟ ما عنديش. شكون اللي عنده؟ عندكش مصطفى؟ بقاو زوج باش ما يطفالناش. كاين prise اللي بصح دوك راح نسلم على الشيخ. لا عاود لا لا تعيط. لا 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 طلب منه السماح. لا لا سلم له. لا لا سلم له. لا لا خليني ما لا لا ما يمشيش معاه هذوما، ما يمشيش معاه، ما يمشيش معانا. يعطيك صح. ما يمشيش معايا. واش بسام واش قلنا؟ هضر خويا حبيبي نبيل، هضرنا له شحال من خطره ما حبش يحشم، فاهم؟ يمشي باسم بن شيخ، باسم باباه، جايب عقابنا في الحومه، وانا ولد فلان، راك فاهم؟ ونديرو شي نحب، راك فاهم؟ خويا ماذا بينا يتجمعوا له هدايا، ماذا بينا يتنحوا. هما هاملي كانوا هكذا كراجات خاوتنا، شوف كيفاش كراجات هاملي. مصطفى لاباس، لاباس. كانوا هكذا كراجات، كانوا كيما هكذا كراجات، غفل الناس غفلهم ودار استديو. رجع ولات كراء الدار، راك فاهم؟ لازم نلقاو الحل، لازم نحيو، لازم نشمعوا، لازم. تما وليدو اللي داير كراء الدعاره. باسم بابا، راك فاهم؟ واليوم قالوا لنا جاب ثلاثة. جاب ثلاثة. Trois couples. صباح واحد زوج. تما دار 1.5 مليون. كي جا عند باباه قالوا لنا اللي كريت لهم، وباباه راه يقول بلي فاميليا ماهمش فاميليا. ماهمش فاميليا، ورينا بلي فاميليا، وعلى ما حبوش يخرجوا، راهم لداخل مخبيين في الدوش. هاي لك ها. قول له شكينا ها. ها؟ هذا complet. هذا وين ناض؟ هذا بين حبط الزجاج تكسر وال rideau حبط، وهذا وين حق. ها. شد لي دقيقة، فيلمي. واش فيلمي؟ كيما هكذا كيما راه. ولا اللور ولا شي اللور دير هكذا. ايوا ما تبان، ما تبان، اي تبان، اي تبان، اي تبان. انت هاي واحد لازم يدوا السخله ويخرجوا يا اخو. هو ما يخرج واش مصطفى جبت لنا chargeur برك. ما جبتش la prise تاعو. بريزا كش بريزا كاينه prise ليه كاينه. خاوتينا قبل ما يطفى نديرو يتشارجا. هاوليك.